يعني منه دي شكل ديكوري، ومنه عازل للصوت. يعني كل الجدران دي بلستر، بلستر، كل ده بلستر، بحيث انت مثلا في غرفة او في ضوضاء في حتة معينة في البيت تقدر تركب البوليستر ده على الجدار، يحمي لك عازل الصوت، يعني يبعد عنك الصوت او يعزل الصوت، وفي نفس الوقت يكون شكل ديكوري. زي ما انتم شايفين كده في برضو اشكال، يعني انت كل دي اشكال، ده كل ده بوليستر، هو محطوط على شكل بلاطات. يعني انا مثلا سكنت في حته فيها ضوضاء، او الجدار عندي ما بيعزلش صوت، او انا مثلا عايز اعمل ميتنج روم جزء معين، او